إعلان الفائزين في هذه الرحلة المباركة. أولا في مسابقة الخطابة الفائز الثالث فرقان أحمد، فليتفضل. فرقان أحمد. ما في معكوس أي رط ما في عندنا. الثالث فرقان أحمد، شكر الله لك على ما شاء الله خطبة جميلة. والآن الفائز الثاني محمد طيب. الثاني محمد طيب. الأول أنصاري. من هو؟ أبو طلحة أنصاري، ما شاء الله. طيب، البرنامج الثاني حوار حول ندوة العلماء. الفريق الفائز الأول فريق يسع منهاج وعمر فاروق. يلا عمر فاروق بسرعة، عجل يا شباب. الثاني تقي أحمد ومحمد واجد. تقي أحمد ومحمد واجد. البرنامج الثالث طرح الأسئلة، ساهمت فيه فريقان. ما أخذ؟ طرح الأسئلة الجائزة الثانية. بالنسبة حوار حول ندوة العلماء تقي أحمد ومحمد واجد. لا الحوار. انظر لا، الحوار أولا تقي أحمد. الثاني اللي جابوا تقي أحمد ومحمد واجد. هو حوار حول ندوة العلماء. فيه بارك الله فيك فريقان. نعم يعني 4 جوائز. يسع منهاج وعمر فاروق. وجدت شيئا؟ لا ليس واحدا، منفرد له جائزة. تفضل. لكل واحد له جائزة. يا فضيل اذهب أنت انظر كيف رتبت. يسع منهاج وعمر فاروق. الفائز الثاني تقي أحمد ومحمد واجد. البرنامج الثالث طرح الأسئلة، ساهمت فيه فريقان. الفائز الأول فريق الأول. الفرقة الثانية من هو فيه؟ أسماء وين؟ يا فضيل اسمي أحمد. طرح الأسئلة. طيب فضل. تقي أحمد، آصف إقبال، محمد واجد، نبراس أمين، أسامة، عارض. لطرح الأسئلة. أول شيء للقائد تقي أحمد. فيه للقائد الثاني محمد عامر. لا، في تشجيعية للطلاب. الطلاب الذين كانوا معه في هذه الفرقة. الفرقة الثانية تقي أحمد، آصف إقبال، محمد واجد، نبراس أمين، أسامة، عارض، عبيد الله الفاروقي، مدثر حسين، صلاح الدين، محمد أحمد، بابر بشير. الفريق الثاني لهم جوائز؟ نعم. للفريق الثاني جوائز؟ نعم. محمد عامر قائد. يأتي محمد عامر بالترتيب، يأتي بالترتيب. شرافة حسين، محتشم أحمد، مزمل خليفة، شمس الدين، محمد وصي، محمد دلشاد، فرقان أحمد، صادق أمين، شهباز، محمد نعمان أعظم.
طيب، عندكم بعد ذلك المساجلة الشعرية. المساجلة الشعرية. طيب، الفائز فرقة كعب بن زهير. فرقة كعب بن زهير. نعم. إبراهيم عمر القائد أخذه. شمس الدين عارض. سعد هارون. راغب جمالي. مفيد الإسلام. نبراس أمين. محبوب أحمد. عبد الله تهامي. شيخ حبيب الله. آصف إقبال. تقي أحمد. الألعاب الرياضية. انظروا بقية الخطابة. نعم، الخطابة التشجيعية. طيب، محمد وسيم. صلاح الدين. نسيم أخطر. فرقان أحمد. فضيل أحمد. عبد الله تهامي. مفيد الإسلام. سعد هارون. أمير فيصل. عبيد الرحمن. طيب، بالنسبة يلا رجعتم بعد باقي. طيب، الجزء الثاني للمساجلة الشعرية. المساجلة الشعرية. طيب، المساجلة الشعرية من كان؟ الفريق الثاني فيضان أخذه. مساجلة شعرية. ضع القائد فيضان. محتشم أحمد. شرافة حسين. عبد القوي. نسيم أخطر. عبيد الله الفاروقي. أبو زيد. فرقان أحمد. مدثر حسين. أسامة. محمد طيب. صادق أمين. خلاص. للقرآن والحديث. نعم. بالنسبة لدرسي القرآن والسنة والحديث، فالأخ محمد سعدان الدين فليتفضل. طيب، الأخ محمد سعدان الدين. أمير حسن. عبد الرحمن محمد ثمامة. هناك بعض الجوائز لبعض الطلاب التشجيعية من قبل فضيلة الشيخ عبد الودود. الجائزة التشجيعية على تقديم الأبيات في مدح النبي صلى الله عليه وسلم بأسلوب بديع اسمه الطالب ذو القرنين. أعطي الشيخ مولانا. كذلك الجائزة التشجيعية على تقديم الأبيات بلهجة عربية اسم الطالب تقي أحمد. الجائزة التشجيعية على تقديم تفسير سورة الفاتحة بجمال العبارة وحسن البيان والإلقاء الطالب سعدان الدين. الجائزة التشجيعية على تقديم الأبيات بلهجة عربية وإدارة الحفلة اسم فضيل أحمد. فضيل أحمد. طيب، شكر الله لفضيلة الشيخ عبد الودود على هذه الجوائز القيمة التشجيعية للطلاب. طيب،
نحن لعبنا بعض الألعاب صباح ما شاء الله فيها شد الحبل، فاز فيه فرقة صلاح الدين، فريق صلاح الدين ومدثر حسين وفرقان أحمد وعبد الواحد وعبيد الرحمن. أتيتم شد الحبل الذي كان ليس لهم جوائز فقط للفريق للقائد؟ للكركت. كركت وكرة القدم. طيب أعطينا المناديل. لحظة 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 لا لحظة لا لحظة. هنا في الأقلام يا شيخ، أقلام وزعتم كلها؟ لفريق كرة القدم. أيوة كلها يعني بالترتيب إن شاء الله. طيب كركت. طيب الفريق الأول خلاص. الفريق الأول الفريق الثاني. لحظة بس هنا. حوار تشجيع، بقي حوار تشجيعية. شد الحبل كذلك في فرقة ثانية، فاز فيه أبو طلحة أنصاري، عامر، عبيد الرحمن، عبد الله تهامي، والنعمان. يلا عجلها يا شباب. اللعبة لعبة الكراسي، فاز فيها الأخ مزمل خليفة. لا فقط نفس هذه المناديل. شد الحبل. ما في هنا منديل زين يتوضؤون ويمشون. لعبة الكراسي أيضا فاز فيها الأخ مزمل الخليفة في لعبة الكراسي. مزمل أي الجائزة الأخرى ما شاء الله جمعت بين الحسنيين. أيضا المرحلة الثانية أيضا للعبة الكراسي فاز فيها الأخ عمر فاروق. والجري الأول جاب ما شاء الله محبوب، والثاني الشيخ عبد الله يأتيه الخير من الله. تفضل. أما بالنسبة للعبة كريكت فاز الفريق محبوب القائد، وهو أصلا يعني من أفضل اللاعبين نرى، وإن شاء الله سنعطيه جائزة في المستقبل القريب. محبوب أحمد، إبراهيم عمر. إبراهيم كان قائد ولا محبوب؟ إبراهيم نعم قائد إبراهيم. تفضل. وين؟ نعم هذا فريق إبراهيم كان قائد. إبراهيم عمر محبوب، سعد هارون، مدثر حسين، نعمان أعظم، أسامة، أبو طلحة، كوثر، شرافة حسين، فرقان، شمس الدين. وين باقي؟ كرة القدم في جوائز؟ هناك موجود. الفريق الثاني. الفريق الثاني ماذا تعطيه؟ كريكت جوائز. ها؟ كريكت اثنين بقي اثنين. تعطيهم أي شيء بعدين نحن نشوف. هذه كرة القدم. نجحت في الكرسي. طيب يلا أعطيهم بسرعة يا شباب. كرة القدم الأخ شرافة قائد. يلا كرة القدم أعطي كرة القدم. وين جوائز عندكم ولا لا؟ كرة القدم. الفريق الفائز لشرافة حسين، شمس الدين، نسيم، عبيد الرحمن، طيب، حميد الله، مفيد الإسلام. خلاص
उससे बात कर लीजिए ना जल्दी तो कैसे वो करेगा उसे पूछिए कभी आ रहा है طيب من بقي الفريق الثاني لكريكت نبراس يلا عجل مرسلين أحمد بابر بشير أبو زيد محمد ثمامة راغب جمالي عبيد الله الفاروقي عبد الله تهامي أمير حسن عبد الله تهامي ما لعب كريكت لعبت كريكت أنت؟ ما لعب كيف سجل اسمه مرسلين هذا من سعد سعد شجاع الحوار من في الحوار التشجيعية هذا الخفاضة محب أبو زيد ومفيد الإسلام الحوار جوائز تشجيعية خلصنا كله يلا ما هذا يلا اتركوا تم للمنشد المنشد من المنشد هو 3 جوائز طيب الأخ ذو القرنين على وعبد المجيد المجيب يلا ناديهم بسرعة ولا أساسا فليأتي الأخ عبد المجيب من هذا المعهد والأخ ذو القرنين وكرة القدم الفريق الثاني كرة القدم فريق الثاني يأتي فريقه عبد الله باليمنى الآن نلتمس من سادة رئيسنا عميد كلية اللغة العربية وآدابها بدار العلوم التابعة لندوة العلماء أن يتحفنا بكلماته القيمة.